السلام عليكم، كديرين؟ لاباس عليكم؟ شي لاباس؟ مرحبا بكم معايا مرة اخرى ومرحبا بيا معكم مرة اخرى. والله يا البنات شحال من حاجة كنت كنبغي نصورها ولكن ما كنساليش بتاتا كاع. كيف كتشوفوا البنات، انني كنت كنخدم في الراندا وكنت كنخدم التنبات في داري، عاود خرجت للعالم اخر، عالم ديال الخياطه، يعني برا على الدار، يعني فيها بزاف ديال الحوايج البنات، وعندي الوليدات، يعني الفرق خصني نفرق ما بين الخدمة وما بين الدار كيف كتعرفوا. والله الا اليوم البنات ما نكذبش عليكم، دابا شحال باقي 10 ايام دابا باش عيطنا، وانا راه معيده غير حدا المحل ديالي. يعني كنت باغا نجي نهار ثالث العيد، كنت باغية نحل، بحكم ان الناس كاينين شي وحدين اللي خدمت لهم الراندا صراحة في داري، عطيتها ليهم نهار ثاني العيد، كملتها ليهم، لان شحال تاع البنات اللي كيخدموا ليا الراندا سافروا، يعني سافروا برا. اغلبية كيكونوا كيخدموا معايا الشلحات بزاف سافروا. كيف قلت لكم البنات، وقلت لكم كنت بغيت ثاني العيد، كنت ثالث العيد كنت بغيت نجي نحل المحل، mais ما كتبش، لانني صراحة ما نكذبش عليكم حسيت بواحد النفسية ديالتي طايحة الارض بزاف بزاف بزاف، درجه صافي كنت شاده غير مانطا، كنفيق كناكل كنوكل وليداتي تنرجع تنعس. والله الا اليوم جيت بزز، لان مازال عندي شي قفاطن خصني نعطيها، او شي بيجامات خصني نصلحهم ونعطيهم الناس. هذاك الشيء علاش خرجت كنقلب على المصبنه، mais ما لقيت شي مصبنه، ما حله ما عندي ما ندير ليهم. يدو حويجاتهم يدوهم بلا مصلوح يصلحوهم في بلايص اخرين. كاينين المصلوح، يعني كاينين حاله، mais هنايا في كازا ما سيدي معروف ما كاينش. كيف قلت لكم البنات، عرفتي دابا صورت لكم المحل حالته، وانا عزيز عليا انني ملي نجي نشوف كل حاجة نعاود نبدل التغيير ديال المحل. يعني ما تجيش ليا مثلا السيدة اللي كتخمل ليا، ما كنبغيهاش تجي، لانني انا اللي خصني نخملو، نحيد مثلا الحرير اللي خدمت بيه، شي حاجة مخبله خصني نلوحها، شي حاجة ما كنبغيهاش خصني نلوحها. مثلا ديك الطروفه ديال التواب اللي كنكون كنخدم الناس، كيف كتشوفوا انا نوريكم واحد الدليل، ها هو محطوط حدايا. هانتوما البنات، هذه كاملة كاملة طروفه، هذه كاملة طروفه ديال التواب اللي كنخدم وكنديرهم هنا. غتقولوا لي علاش كتديريها تما؟ لان الناس اللي باقا ما خرجتش من عندي جلابتهم اولا قفطانهم اولا عبايتهم اولا خمارهم، ما كنبغيش نلوح الثوب، واخا يكون غير قد هكا ما كنبغيش نلوحو، باش بلي غيجيو ويقولوا لك مثلا مازال عندك الثوب، عطينا داك الثوب اللي عندك. واخا تقولي لي غير شويه، يقول لك لا، واخا عندك غير شوية عطية لينا نشوفوه. كاينين شي ناس يعني كيصاحبوك، ما عرفت انت داك الطرف ما عرفت شنو غادي ديري به، تصنعي به، ما عرفتش. المهم كل واحد اختياره، من حق كل واحد. هذاك الشيء علاش كنديرو هنا، اللي سول عليه الطرف ديالو راه كنعطيه ليه، اللي ما سولش عليه كنبقى انا بحال اليوم باش كنجي نعزل داك الثواب اللي بغيت ندير منهم شي حاجة ندير منهم اللي شي حاجه، شي وحده شي توب يكون شي شوية طرف زايد كناخذو، مثلا نبغي ندير منه مثلا بحال كنبغي نصايب عباية، تنزيد واحد الطرف من هنا ديال العباية مثلا ولا الفوق، ماشي الاخر maximum كيتلاح. ولكن انا بلاص قلت لكم ما جيتش حليت، لان والله العظيم البنات كاينين شي وحدين كيطلعوك، كاين شي ناس اللي يطلعك، كاين شي ناس اللي يهبطوا لك واحد المعنويات ديالك للارض. انا حليت دابا البنات، قبل ما حليت في شعبان، درت الافتتاح في شعبان لهنا مشات لي واحد الكمية كمية مزيان ديال الحوايج. نقول لك وصلت دابا نوصل شي سبعة ديال الجلال، فيهم حتى العبايات، سرقوهم ليا. ما نكذبش عليكم طلع لي واحد الدم اللي ما نعاودش نحل فيه ثاني. قلت لكم انا كنت غادي نحل نهار الثالث العيد وما حليتش، يلا حليت غير اليوم، يلا جيت. غنصور لكم المحل، غنقول لكم حالته باقي من الليلة ديال العيد. ليلة العيد ما تعطلنا في السدان صافي. غير قلت للسيدة اللي كتخدم معايا، قلت لها ما غنشطبوا ما حتى شي حاجه، نمشيو لفحالنا، نمشيو نرتاحوا. والله العظيم البنات مشاو ليا الحوايج كي دايرين، يعني اغلبية ديال الراندا، اغلبية ديال الراندا اللي تسرقوا ليا، يعني جلالب الراندا بزاف اللي تمشات ليا. انا ما بقاو فياش العبايات ولا انا ما فهمتش كيف داروا ليهم والله. ماشي غير وحدها، ماشي غير جوج، ماشي غير ثلاثه، راه شي دابا شي خمسة البياسات دابا اللي مشاو ليا في هاد العيد، خمسه. انا البنات كنخيط وتنبيع، كنخيط وتنبيع. ما عرفتش والله، ما عرفتش كيفاش تداروا ليهم، ما عرفتش والو والو ما عرفتش. لان نهار قبل من العيد وقلا بنهار كانت واحد السيدة جات بغات تاخذ من عندي واحد الجلابه، قالت لي كنت شفتها عندك معلقه وبغيتها دابا. كانت قالت لي شحال الثمن، قلت لها شحال الثمن، صافي مشات جمعات الفلوس اولا مشات استشرات مع الزوج ديالها وداكشي، جات بغات تاخذها، وانا نقول لها ما بعتهاش، كانت غير هنا ما بعتهاش، وانا جبتها، جبتها العيالات قيسوها لان هي عاطيه العين وماشي غير هي ماشي. والله يا البنات حتى طلع ليا واحد الدم للدرجه، قلت لكم هاد البلانات ما غيطلعوكش، غادي يهبطوك الارض. دابا المشكلة انا غير هادو اللي عرفتهم، اما انا راه تنبيع حتى الحجابات، الزيوفه ديال ماليات الخمار، النقابات، الحوايج ديالهم حتى هما كنبيعهم، يعني الزيوفه عاديين. يعني قلت هادو غير الحاجة الغليظة اللي عرفتها، mais ديك الحاجة الرقيقة علم الله شنو اللي مشاو ليا فيهم. داك الشيء الرقيق عرفتش شنو مشى ليا، مازال ما شدت والو وما غاديش نقدر انني نعرف صراحة. تكرمت بزاف، راجلي والله الا كيقول لي نوضي سيري للمحل واخا غير تجمعي ولا تشوفي وندفع الخدمه، حيت لانني خصني دابا نبدا ندفع الخدمة ديال الشعبان، فهمت، ديال شوف تلفت ويلي ويلي عيد ميلود، عيد تلفت كاع، تلفت الدعوة، عيد النبوي، خصني نخيط لها، خصني ندفع ليهم دابا، ما دوش عليا وصافي. والله الا انا صراحة ما غادي يحس بيا غير اللي مجرب، يعني واحد الكمية ديال الجلالب مشات لك راه لا اله الا الله، ماشي غير تسطي غتحماقي، راه كل جلابه البنات والله الا 14,000 ريال باش طالع عليا الجلابه ديال راندا. ماشي كنقول لكم ايات وراندا ولا شي حاجة رقيقه وشي حاجة زوينة وشي حاجة فيها الراندا وفيها الخدمة ديال المعلم. اودي الا كاينين شي وحدين اللي غير كيعاونوك باش تطلعي، وكاينين شي وحدين اللي كيهرسوك باش تهبطي. ما عرفتش هاد الناس كيفاش كاين الفكر ديالهم، كيفاش كيفكروا، كيفاش ما فهمتش واش ما كيخافوش الله، ما عرفتش انا ما عرفتش صراحة. الله ما تعي انك تفكري ولكن ما تتلقايش، ما تقدريش اختي دي شي حاجة واخا غير قد هكا البنادم واحد تيديك واحد الكم وما فهمتش انا كيف داروا ليها، واش هادو عصابة ولا شنو، ما فهمتش كي داروا لهاد السرقة ديال كميات بزاف ديال الجلالب مشاو ليا، يعني ماشي وحده ولا جوج اللي نقولوا صافي تخبعات وزادت، يعني كيف داروا. انا الحكم ديالي ما عنديش الكاميرات، يعني انا دايرة واحد الغلط كبير. انا فاش تسرقوا ليا في رمضان قلت غندير الكاميرات، mais كيجيو عندي البنات منقبات وبنات خماريات، قلت صافي ما غاديش نديرهم على حب. كيبغيو يقيسوا، كيبغيو يشوفوا les شعر، كيبغيو يقيسوا شحال من حاجة، قلت بلا ما نديرها. ولكن تنجي نتشمت انا صراحة والله الا هادي كيجيديو كيقول كيحقروني بزاف، والله الا كيحقروني. والحكم انني يلاه باديه البنات، انا يلاه باديه، انا خص لي يشد بيا وخص لي يدفع بيا وخص لي اللي يوقف معايا، وخاص ما خصهمش يهبطوا بيا ديك الهبطه كاملة يديروا ليا فحال ما هكا. انا يلاه باديه، يعني انا كنت مرتاحة في دار، كنت كنخدم من راندا وتنبات، كنت مرتاحة، mais قلت نعاود نوسع نخرجوا من داك الاجواء ديال انك كنتي كتخدمي غير مع الناس، يعني حتى تولي الناس يخدموا معاك. ولكن ما نكذبش عليك كيحطموني والله الا عرفت اللي صورت لكم دابا المحل حالته ما قدرتش نوض والو، ما قدرتش نوض، لانني كنشوف المحل خوا. لي داو ليا هاد الكمية كامل، المحل خواش خلاو ليا فيه. يعني انا عاوتاني خصني نمشي نتقدى الثوب، خصني ندفع ثاني الخدمه. والحمد لله انا ماشي خاسره، الحمد لله، يعني كل شيء يتعوض باذن الله. ولكن شوفوا هما اللي سبحان الله كيتقلوا في الميزان ديالهم، تيتقلوا فيه بزاف. شي حاجة خاوية جلابه، ما عرفتش اختي، ما عرفتش كيفاش هاد الفكره. المهم انا حاجة وحده اللي نقول للناس اللي غتبغي تبدا بشي مشروع، حذاري ثم حذاري. اول حاجة حطيها انت في محلك هما الكاميرات. حذاري ثم حذاري ثم حذاري انك ترتكبي الغلط، لانك الا ما درتيش الكاميرات كوني على يقين انك غتسرقي. وهذه نسني لك عليها، نسني لك عليها، نسني لك عليها، لان الانسان ما تيخافش، وخصوصا كيعرفك، كيشم ريحتك. سبحان الله انك يلا حاله وباقا مدهشره، باقا مدهشره، حاله باقا مدهشره، يعني باقا ما تتفهميش في البشر بهذا المعنى، باقا ما تتفهميش في الخبث ديالهم، باقا ما كتفهميش في التحرميات ديالهم. هادشي البنات اللي بغيت نوصل لكم. مازال معكم حلقات جداد، ولكن ما نكذبش عليكم في الحالة ديال المحل لا يرثى لها. غادي نشرب واحد الجغمه ديال الماء ونستنشق شوية ديال الهواء ونوض نشوف شنو ندير، حيت لانني خصني نغير في المحل بزاف د الحوايج، لان خص ديك الحاجة مثلا اللي كاينه القدام خصك ديريها اللور، واللي كاينه اللور خصك ديريها القدام. شي حوايج اللي كانوا كيبانوا خصك ديريهم هما اللورانيين، والحوايج اللي ما كيبانوش تبينيهم. خصك تبدلي شوية من المحل. مثلا شوف البنات، شوفوا البنات، انتو شوفوا الحالة شتو هذه ماكينه، وشوفوا هنا المحدا الجوار ديال الماكينة شتو. يعني هادشي كامل خصو يترتب.